ها علاش تعطلت وما جاتش في وقت الأمطار؟ على السم والحسد والحقد اللي ولا في بعض البشر. على المرا اللي مقابلة النميمة وناسية شغلة الدار، ولا اللي كبرت في السن ودايرة راسها في الدريات الصغار، ولا اللي حيدت الخمار ومقابلة المراية والعكر وتركيب الشفار، ولا المرا اللي خدامة وراجلها ما عنده قيمة جالس في الدار. تربية قلالت، مبقى الصغار يحترموا الناس الكبار. ها علاش تعطلت وما جاتش في وقت الأمطار؟ على الراجل اللي مخلي فرائض الصلاة ومقابل القمار والبار، على اللي مخلي ولادو جيعانين وناسي مولات الدار. ها علاش تعطلت وما جاتش في وقت الأمطار؟ فين هذيك الهيبة اللي كانت عند الراجل في الدار؟ فين هذيك المرأة المحترمة اللي كانت هي الرأي والشوار؟ فين هذاك الجار والجارة اللي كان ديما يسول على الجار؟ ما بقى ما يعجب، يا ربي العزيز استرنا يا ستار.